withdrawn from its vessel. Let strength be granted so the world might be mended. السلام عليكم. اليوم يا جماعة راح نحكي عن واحدة من أقوى الألعاب اللي عشقها الجيمرز، ديمون سولز. إذا نفسك تدخل عالم سولز بورن بس مش عارف من وين تبدأ، فلعبة ديمون سولز هي البوابة الذهبية إلك. وزي ما بنعرف دائما ألعاب السولز بكون التحدي فيها كبير، ولكن هاي اللعبة راح تكون أرحم شوي ومنحنى الصعوبة فيها موزون، أو خلينا نقول نوعا ما. اللعبة نزلت بالأصل على جهاز بلاي ستيشن 3، وبعدها انطبخ لها ريميك سنة 2020 بالتزامن مع إطلاق جهاز البلاي ستيشن 5، واللي كانوا محظوظين قدروا يلعبوها في وقتها لأنه كانت أزمة مبيعات البلاي ستيشن 5. لكن البعض حس إنه النسخة الجديدة افتقدت شوي من الأجواء والموسيقى والأداء الصوتي، هاي الشغلات اللي ميزت النسخة الأصلية. على كل حال أنا جاي أحكي عن القصة مش عن مراجعة اللعبة. وقبل ما نبلش الفيديو بنوه إنه هذا راح يكون حرق كامل لأحداث القصة. لا تنسوا اللايك والاشتراك وفعلوا جرس التنبيهات، ويلا نبدأ. في البداية زي كثير من الألعاب خلينا ناخذ فكرة عن الماضي. قبل ما تبلش مغامرتك وتبدأ بتفتيت أعدائك في اللعبة، كان في كثير أحداث صارت في الماضي. القصة بتحكي إنه في اليوم الأول من الخلق تم منح البشر أرواح، ومعها صاروا فاهمين الدنيا بوضوح وإدراك. لكن مع مرور الوقت الناس بدأت تبتعد عن الهدف اللي انخلقوا عشانه، وبلشوا يلعبوا بشيء اسمه فن الأرواح، أو مثل ما بيتم تسميته السول آرتس، واللي هو سر تسخير قوة السحر. ولما صارت قوة مطلقة أطلقوا عليها اسم السول باور، وصارت تجمع بين الشعوذة والمعجزات. فبدت الناس تستخدمها لتتقاتل مع بعض وتحاول تنتزع قوة غيرها. واللي أتقنوا فن الأرواح صاروا سحرة أقوياء مسيطرين على كل شيء حواليهم. لكن مع استمرارهم في العبث والطمع زاد الجوع عندهم للقتل وسفك الدماء، وكانت النتيجة عليهم وخيمة وما كانت بالسهل، لأنه الملك شاف الخراب والدمار اللي قاعد بصير. وفي اليوم الثاني خلق الكائن القديم The Old One. هذا الكائن كان شبه الأفعى ومكون من الشجر والنبات والطبيعة، وصار هو المصدر الحقيقي لقوة فن الأرواح. هذا الكائن ظل نايم بعمق لسنين طويلة ومستني اللحظة اللي راح يتم إيقاظه فيها عشان يطلق العنان لقوته على العالم كامل. لكن بسبب ارتباط فن الأرواح فيه تم إيقاظه من البشر، ونتيجة لها الصحوة العالم كله صار مغطى بالضباب الكثيف. وبسبب هذا الحكي صارت الكارثة الأولى والمعروفة باللعن الأولى. طبعا اللعنة الأولى هي شر مطلق وجوع ما بنتهي وهاوية ما إلها قاع. هدفها خلق شياطين لا تعرف الرحمة، همها الوحيد هو التهام أرواح البشر عشان تغذي الجوع اللانهائي لسيدها. هذا الفراغ الأسود ما بيمتلئ أبدا، والأرواح اللي بتغذى عليها هي مصدر الحياة، وفقدانها يعني أنه يفقد عقله بالكامل وبصير جائع لروحه لدرجة أنه بكون مستعد يهجم على أي إشي بتحرك بس عشان يحاول يستعيد الحياة ويرجع لوعيه. لكن المصيبة الشياطين كانت تأكل هاي الأرواح وتجمع قوة مرعبة، واللي بسببها انولدت روح الشيطان ديمون سولز، وهي قوة مرعبة بحد ذاتها. ومن خلال هالأحداث هاي الضباب الأسود الكثيف غطى مملكة بوليتاريا وقطعها عن العالم الخارجي، وبلشت المعركة الحقيقية بين البشر والشياطين. الأبطال اللي دخلوا الضباب عشان ينقذوا غيرهم ما رجعوا أبدا، لكن بالنهاية قدر البشر إنهم يرجعوا الكائن القديم لسباته العميق. بس هذا الحكي كان بعد فوات الأوان، لأنه الدمار أهلك كل شيء والشياطين غزت الأرض، والمعركة ما خلصت لهون. الآن عشان يرجعوا الأرض زي ما كانت قرر البشر إنشاء 6 أحجار أركانية عشان يربطوا العالم ببعضه ويحموا آخر الأراضي المتبقية. وكل حجر كان بحوزته قائد مختلف: حجر الملك الطماع في قصر بوليتاريا، حجر ملك الحفارين في أنفاق ستون فانج، حجر ملكة البرج في برج لاتاريا، حجر العمالقة في الأراضي الشمالية، حجر رجال الظل في ضريح العاصفة، حجر الزعيم في وادي الفساد. طبعا لما تم وضع الكائن القديم بسباته تم ختمه جوا مكان اسمه النكسس، وهو مكان بمثابة حلقة الوصل بين هاي الأراضي. كانت الأرواح في شمال بوليتاريا بتقدر تتنقل من خلاله عشان تبحث عن أجسادها الضائعة. أما الأشخاص اللي قرروا يحرسوا النكسس اسمهم المونومنتال، وضحوا بإنسانيتهم وصاروا نصف أحياء. مجرد حراس للواقع، مهمتهم منع الكائن القديم من العودة وتحذير الأجيال القادمة من المصير المرعب اللي ممكن يصيبهم. وكانوا بانتظار قاتل الشياطين لأنه هو الشخص الوحيد اللي ممكن يخلص العالم.
بعد هالكارثة اللي قلبت الدنيا، اجتمعوا المونومنتال وقرروا يحظروا استخدام فن الأرواح ويمنعوه منعا باتا، لكن كالعادة البشر ما بتعلموا. بعد هالأحداث هاي بلشوا ينشروا الأحجار الأركانية عشان يصلحوا الواقع، وكان دور المونومنتال هو ربط كل الأراضي مع بعض. لكن مثل ما بتعرفوا ذاكرة البشر قصيرة، وما مر وقت إلا وكرروا أخطائهم. مع مرور الزمن المونومنتال اندثروا والأحجار الأركانية راحت من بال الناس. بعد آلاف السنين من اجتياح اللعنة الأولى وتدمير الأراضي، كانت مملكة بوليتاريا ماشية عال العال تحت حكم ملك اسمه ألانت الثاني عشر، وكان بحسب الروايات ملك صالح بحب شعبه وبدافع عن مملكته بكل قوة. وفي يوم من الأيام اكتشف الملك ألانت مع أخوه رايدل مكان اسمه النكسس، وهناك واجهوا الشيطان الأعمى والمعروف بالعذراء باللون الأسود، واللي علمت الملك كل أسرار فنون الأرواح. بعد هيك رجع الملك ألانت على بوليتاريا ومعه هالمعرفة، وصارت أخبار فنون الأرواح تنتشر بين الممالك لحد ما تم رفع الحظر عن هالسحر ورجع يستخدم بحرية تامة. ومع رجوع هالفنون بلشت بوليتاريا تزدهر وتتقدم، وكل شيء كان تمام التمام. لكن الملك ألانت كان عنده أفكار ثانية، كان شايف إنه عشان ينقذ البشرية لازم ينهيها بالكامل. فأخذ سيف اسمه سولبرانت ورجع للنكسس، بس بدل ما يستخدم فنون الأرواح لإيقاظ الكائن القديم قرر إنه هو بنفسه يصحيه، وكان مفكر إنه الكائن القديم راح يتغذى على أرواح البشر وينهي وجودهم نهائيا. بعد هيك ألانت قرر ينزل جوا الكائن القديم، وبسبب القوة المهولة اللي حصل عليها تحول لشيطان. لكن المشكلة إنه جسده ما قدر يستوعب هالقوة وصار مجرد كتلة لحم مشوهة، ومع هيك القوة اللي اكتسبها سمحت له يخلق شيطان بشكله القديم وبنفس قوته، وصار هو قائد جيوش الشياطين اللي تم تنظيمها عشان ينفذ خطته الشريرة. ومن هاللحظة بدأت اللعنة الثانية، وبسبب اللي عمله الملك ألانت رجع الضباب غطى المنطقة، والناس اللي كانوا عايشين داخل الضباب صاروا مربوطين فيه. وهون بننتقل للفرسان، وبالذات الفارس المعروف باسم فالرفاكس، واحد من الأنياب التوأم، يعني اثنين من المحاربين اللي كانوا جزء من المائدة المستديرة للملك ألانت. وكان رفيقه اسمه بيور واللي ظل يدافع عن المملكة. وبالمقابل فالرفاكس قدر يلاقي مخرج عن طريق وسيلة نقل عبر الضباب، وأخذ الأخبار اللي صارت في بوليتاريا لباقي الممالك. ومع اختفاء الملك ألانت صارت الأخبار تنتشر بين الممالك والأراضي البعيدة، لدرجة أنه فرسان وكهنة ونبلاء كثير انطلقوا لمملكة بوليتاريا. وخلال هالأحداث اللي قاعدة بتصير تم اقتحام إحدى الأراضي الستة، أرض العمالقة، على يد الشياطين. وحتى بعد ما بوليتاريا بعثت آلاف الفرسان ما قدرت توقف هالغزو. الحجر الأركاني اللي كان مفروض يسيطر على الكارثة تم تدميره، ومحاولتهم للسيطرة ما نجحت. لكن ما زال في أمل، لأنه ظهر محارب وحيد وهو قاتل الشياطين اللي اتجه نحو الضباب، ومن خلال صوت أنثوي حنون نادى عليه وحكى له: أيتها الروح الشجاعة التي لا تخاف من الموت، ووعدته إنها راح توجهه وتساعده يرجع الكائن القديم لنومه العميق. وبعد الحديث اللي دار بينهم عبر قاتل الشياطين العبارة أو الوسيلة اللي استخدمها فالرفاكس، ووصل لموقع متقدم ودخل حدائق بوليتاريا النباتية، واشتبك مع مخلوقات مختلفين وجنود بوليتاريا. وبعد ما عبر بوابة الضباب واجه مباشرة مخلوق ضخم وهو شيطان الطليعة. حاول قاتل الشياطين بكل جهده يهزم المخلوق، بس في النهاية انهزم ومات. ولما صحي لقى حاله داخل النكسس. طبعا النكسس هو مكان زي قناة بربط أحجار القوس ببعض، وهو بيمثل مركز رئيسي. خلال هاللحظة بتكون العذراء باللون الأسود قاعدة بتعمل طقوس، وبتوضح إنه بيتم سحب روح المفقودين من أجسادهم، وبيتم منحهم القوة عشان يشفى العالم. طبعا العذراء باللون الأسود كانت واحدة من أقوى وأخطر الشياطين اللي كانت تخدم الكائن القديم، لكنها الآن موجودة بالنكسس، ومش زي ما كانت بقوتها بالسابق، لأنها فقدت بصرها بسبب الشموع اللي مغطي عيونها. ومهمتها انها ترجع الكائن القديم لغفوته، وعشان هيك وظيفتها انها تحافظ على النكسس يظل منور. طبعا سبب تغطية عيونها بالشموع مش موضح بشكل مفهوم، ولكن الرمزية لهذا الشيء يمكن انه يكون رمز للمغزى العميق في القصة، مثل الانفصال عن العالم المادي، او الرمزية للموت والحكمة المظلمة اللي بتمثلها في اللعبة. وهذا بوضح طبيعتها ككائن مرتبط بقوى الظلام او العالم الاخر. على أي حال هذا النكسس في داخله مجموعة من الشخصيات. أول شخصية هو المحارب الساقط، وهذا شخص محبط واستسلم في سعيه لقتل الشياطين، وما بوثق في المونومنتال واللي هم الشخصيات اللي بديروا النكسس، لأنه حاسس أنه تم ربطه في النكسس. وأول كلمة حكاها للصياد أنه حذره من فن الأرواح، لأنه كل مرة بأخذ فيها قوة من العذراء باللون الأسود راح يخسر جزء من إنسانيته. بالإضافة بأنه شايف المونومنتال أغبياء لدورهم في إيقاظ الكائن القديم.
وخلال جولته بيلتقي في الشخص الثاني اللي اسمه الحداد بالدوين، وهذا كان يعمل حداد في أنفاق حجر الأنياب، ولكنه هرب لما حضر الضباب وبيحمل سلاح اسمه يد الملك. والشخص الثالث اللي قابله اسمه توماس المخزن، وهو أرمل ماتت عائلته المكونة من زوجته وبنته الصغيرة بسبب تفاقم الضباب، وكان يحمل ذنب كبير لأنه تركهم وهرب على النكسس. والعذراء باللون الأسود كانت تعالج إصابته. والشخصيات الأخيرة اللي لقاها هي عابدة الله اللي بتتبع الكنيسة، ورجل اسمه سانت أوبن. طبعا عابدة الله كانت جديدة في الدين وبتعيش تحت قصر بوليتاريا، ولما هاجمهم شبيه الملك ألنت والشياطين اللي برفقته هربت للنكسس، وكانت تعتقد أنه تذكار الحجر اللي معها من جدها هو معجزة وهو اللي حماها. خلال تقدم الصياد بلمس أول حجر قوس وبيبعثه مباشرة لقصر بوليتاريا. لما وصل البطل بدأ يحس بالخطر الحقيقي حواليه. الفوضى كانت عارمة، وكان في تنانين اثنين استقروا في قصر بوليتاريا وسيطروا عليه بشكل تام، بالإضافة لمخلوقات اسمهم دريغلينج، وكانوا يتمشوا في المكان مع أسلحة ودروع، لكن نقطة ضعفهم واضحة وبتقدر تستغلهم وتخلص عليهم. هاي المخلوقات كانت جوعانة للأرواح، وكان هدفهم يلتهموا الأرواح ويرجعوها لزعمائهم. القصر كان كله مدمر، وعلى يسار المدخل كانت ساحة الإعدام. المنفذ للإعدام كانت شخصية اسمها الجلادة ميرالدا، وكانت مشهورة بأنها مجنونة بشكل هستيري وخطيرة جدا، وكانت تستخدم قوتها عشان تتحكم بأرواح الناس اللي أعدمتهم وتستدعيهم كأشباح. على أي حال، بعد فترة من التجول البطل بيلاقي زوجة توماس وبنته معلقين على الأسوار بواسطة جنازير. بعد ما يفكهم من الجنازير اللي معلقين فيها بيكتشف انه في قلادة عليها حجر كريم، وفي الغالب بيستخدموها الناس العاديين. في طريقه بيلاقي بوابة ضخمة مغلقة، ومن خلالها بتكون الطريق اللي لازم يمر منها، وعشان هيك كان لازم يلاقي طريقة عشان يفتحها. خلال الرحلة بيصادف شخص اسمه أوسترافا، كان في موقف صعب وكان جاي من المملكة الجنوبية لتاريا عشان يعثر على والده. البطل كان قادر يقتله ولكن قرر ينقذه. بعد ما تركه عايش، أوسترافا شكره وكمل طريقه. بعد هيك البطل بواصل رحلته عشان يفتح البوابة، وبعد فتح البوابة ودخوله فيها بظهر مشهد سينمائي لرمح ضخم بطير من الباب، وفي الداخل بلاقي كتيبة ضخمة من اللحم محاطة بمجموعة اسمهم هوبلايت. هاي المخلوقات هي الشيطان فالانكس، وتم تسميته بهذا الاسم بسبب تكتيكه الدفاعي اللي استخدموه لإغريق القدماء وخصوصا جنود سبارتا. هذا التكتيك بتضمن بناء جدار باستخدام مجموعة من دروع الجنود وطعن الخصوم بالرماح من خلف الجدار، بالإضافة بأنهم بيقدروا يميلوا الجدار للأعلى عشان يصدوا الأسهم. طبعا الشيطان فالانكس كان محمي بالهوبلايت، وهم باعتبار انعكاس لروحه الفاسدة. بعد ما يخلص البطل من الهوبلايت بصير الشيطان فالانكس مكشوف، والبطل بيقدر يهزمه وياخذ أرواحه وكل القوة اللي كانت فيه، وبهالطريقة بيستعيد جسده بالكامل. بعد هيك بكمل البطل رحلته على المسار اللي بيؤدي للقسم التالي من القصر، واللي كان مليان بالوحوش والفرسان وجنود البشريين. بهاللحظة التنين رجع وكان هايج، وكان لازم على البطل انه يركض بسرعة عشان ما يتحمص في لهيب ناره، ولكنه وبعد مواجهة شرسة قدروا يقتله وأخذ روح التنين القرمزي. خلال مسيره بلاقي مرة ثانية أسترافا، وكان برضه بحاجة للمساعدة، وبعد ما ينقذه برجع أسترافا يشكره وبكمل طريقه عشان يدور على والده. بعد هيك بكمل البطل طريقه، وبعد عدة معارك بعثر على بوابة ضبابية. من خلال هاي البوابة بلاقي فارس البرج، وهذا كان من أشد الأعداء اللي قابلهم في بوليتاريا. في نفس المنطقة كان في شخصين اسمهم المسؤولين السمان، وهذول شخصيات فاسدة مسؤولة عن تعذيب القرويين في بوليتاريا. فارس البرج نفسه هو الروح الفاسدة لواحد من محاربين الملك ألانت المشهورين ألبرت، وبسبب الضباب عديم اللون الناتج عن تأثير الشياطين حول روح ألبرت اللي غادرت جسده بعد ما مات لفارس ضخم طوله 9 أمتار ومعاه درع ضخم ورمح، وكان دوره حراسة الطريق وانه يمنعنا من الوصول للجناح الداخلي. وبعد معركة طاحنة بيقدر البطل انه يهزم فارس البرج، ومع هيك بتفاجأ بانه ما بيقدر يتجاوز البوابة الضبابية لانها بتحتاج لروح شيطان كبير. كانت الطريقة الوحيدة للتقدم انه يهزم الزعيم الرئيسي لكل عالم من عوالم اللعبة. وبعد رحلة طويلة ومواجهات عديدة مع وحوش مختلفة بتمكن انه يرجع للباب اللي كان يحرسه فارس البرج. وبعد فتح البوابة المؤدية للحي الداخلي للقصر واللي هو اهم جزء من القصر، بتفاجأ انه في عدد كبير من الحراس الفرسان والجنود والقتل المسؤولين الكبار. وبعد ما يخلص مهمته من قتل الجنود والمسؤولين البدينين بيلاقي أوسترافا كمان مرة وباخذ منه مجموعة مفاتيح. طبعا المفاتيح هاي بتفتح باب سري في القصر، وبعد تتبعه لمكان الباب بيلاقي بداخله مسؤول بدين، وبعد ما يقتله باخذ منه مفتاح مغطى بالدم وبحرر سجين اسمه بيور، واللي هو واحد من الأنياب التوأم.
قبل هيك حكينا انه فيلرفاكس راح يسافر عبر منطقة الضباب عشان ينشر الاخبار اللي صارت في بوليتاريا، وبالمقابل بيور ظل في القصر عشان يدافع عن القصر، وبعد مدة تم القبض عليه من قبل المسؤولين الكبار وحطوه في السجن بداخل النكسس. بعد ما يكمل البطل رحلته في القصر بيستخدم المفتاح الدموي وبدخل على برج كبير، وهناك بيلاقي مسؤول كبير سمين على القمة. المسؤول هذا برفض انه ينزل له السلم، ولكن البطل استخدم حيلة ولبس زي المسؤول البدين عشان يقدر يطلع. بعد ما يطلع بهزم المسؤول البدين وبلتقي مع الساحرة يوريا، وبتحكي له انها انولدت ومعها خاتم اسمه خاتم الطبيعة السحرية، وان تم تصنيفها كساحرة من يوم ولادتها. على اي حال البطل بكمل طريقه وبيلاقي واحد من المسؤولين البدينين داخل البوابة الضبابية، وهناك بتفاجأ بظهور الزعيم المخترق، وهو بطعن المسؤول في ظهره بطريقة شنيعة. طبعا هذا المخترق اسمه ميتاس فارس الرمح. خلال هالمرحلة هاي إذا كان البطل أنقذ بيور قبل هيك، بيور راح يظهر عشان يساعده في هزيمة المخترق، وبعد ما يهزم المخترق بأخذ روح هذا الشيطان وبيقدر يستخدمها عشان يعزز سلاحه بالسحر. بعد هيك بيكمل طريقه لبرج الملك، وبعد صعوده للبرج بيلاقي الملك الكاذب ألانت. بعد معركة عنيفة بتمكن البطل من هزيمة الملك الكاذب ألانت، وباخذ آخر روح شيطان وبرجع للنكسس عشان يحكي مع العذراء باللون الأسود. هسا بعد ما قتلنا كل الشياطين اللي في طريقنا وقطعنا كل سلاسل الإمداد اللي كان يعتمد عليها القديم، صار بمقدورنا نروح للأراضي اللي تحت النكسس ونواجه القديم. وبالفعل بتاخذنا العذراء السوداء لموقعه أسفل النكسس، وهناك بنقدر ندخل داخل الوحش نفسه. السبب اللي خلى القديم يقبلنا بكل سهولة زي ما حكيت انه قطعنا عليه طريقه في جمع الارواح والقوة اللي كان يستمدها منهم، وبهيك بكون يأمل انه نكون المضيف الجديد الخاص فيه زي ما صار مع الملك ألانت. وبالحديث عن الملك ألانت احنا حكينا انه قاتلنا الملك ألانت وفزنا عليه، ولكن كنت احكي اسمه الملك ألانت الكاذب. والآن احنا داخلين على الملك ألانت الحقيقي، واللي صار عبارة عن كومة لحم ولازم نقتله. خلال مواجهة الملك ألانت بيحاول يوضح انه اختياره يكون مضيف ما كان الخيار الصحيح، وانه فكرة الحصول على القوة مش مستاهلة كل هالألم والمعاناة اللي مرينا فيها. لكن بالرغم من كل هذا الملك ألانت لسه متمسك بقراره، بالإضافة بأنه وصفنا بالأغبياء لأنه قتلناه، وحكى أنه ما حدا راح يكمل الطريق. الملك ألانت كان مؤمن أنه العالم لازم ينمسح كله عشان يصير أفضل، وهذا ممكن يكون السبب اللي خلاه ينضم للقديم في سعيه لتدمير كل شيء. حاليا إحنا قدامنا خيارين: إما نترك العذراء السوداء تكمل مهمتها وتخلي القديم ينام، أو نقتلها ونتحالف مع القديم زي ما عمل الملك ألانت. لو اخترنا النهاية الجيدة، العذراء السوداء بترجع القديم لسباته ومكانه الأصلي، وكل المعرفة عن فنون الروح بتختفي، وهذا الاشي يعني إنه السحر والمعجزات رح تختفي من العالم. لكن على الأقل العالم ما رح ينقرض، إلا الأرواح اللي ضاعت والأشخاص اللي ماتوا ما رح يرجعوا. ولكن الآن العالم صار عنده تمثال جديد بقوة ما إلها مثيل عشان يحميه، وهو بطلنا قاتل الشياطين. أما إذا اخترنا النهاية السيئة، بكل بساطة رح يتم قتل العذراء السوداء، والبطل رح يستسلم لإغراء السلطة وينضم للقديم ويقضي على العالم. الغريب إنه هالنهايات ما بتترك مجال للتخيل، وكل شيء كان واضح وصريح، وهذا شيء جيد مقارنة ببعض النهايات الغامضة في كثير من ألعاب السولز. وبهيك بنكون شرحنا اللعبة كاملة مع النهايات في ديمون سولز، يعني وصلنا بشكل رسمي لنهاية اللعبة. أتمنى أن المقطع يكون نال إعجابكم، لا تنسونا باللايك والاشتراك وفعلوا جرس التنبيهات. نلتقي في مقطع جديد إن شاء الله، والسلام عليكم.